هو السبب الحقيقي لفشل انتقال الدولي المغربي حكيم زياش إلى نادي النصر السعودي؟ أوعدكم إن شاء الله بهذا الفيديو راح نتعرف على السبب الحقيقي، لكن على السريع إذا لسه ما اشتركت اشترك بالقناة وفعل الجرس حتى يوصلك جديد أخبار الدوري السعودي وانتقالات الدوري السعودي، وما تنسى زر اللايك، اعمل لي هجمة مرتدة على زر اللايك ويلا على التفاصيل. محمد يا جماعة الخير، اكسبوا الصلاة على النبي، اللهم صل وسلم وبارك عليه. ونتكلم عن موضوعنا لليوم. إذا رسميا فشل انتقال اللاعب المغربي حكيم زياش إلى نادي النصر السعودي، وحسب الصحيفة الرياضية السعودية اللي ذكرت أنه نادي النصر السعودي يصرف النظر عن التعاقد مع اللاعب حكيم زياش. والسبب، شوفوا لي هالسبب اللي غير مقنع، هو عدم الاتفاق على بعض البنود. يعني كنا نعرف، وحتى فابريانو الموثوق أكد من يومين أنه خلاص الأمور كلها انتهت ما بين نادي النصر واللاعب، كل الأمور اتفقوا عليها وخالصين، باقي بس الفحص الطبي. لكن قبل ساعة من نشر هذا الخبر نشر شخص اسمه فهد القثامي خبر يقول به، أقول لكم على خبر، اللاعب الطرف اللي ارتبط اسمه بنادي النصر فشل بالفحص الطبي. فشل بالفحص الطبي. ومن هو اللاعب الطرف اللي ارتبط اسمه بنادي النصر؟ أكيد حكيم زياش. وانطيكم دليل أكثر، ذكر ساني أونتا وقال بي أنه حكيم زياش يعاني من مشكلة في الركبة، وكانت موجودة عندما كان اللاعب حكيم زياش قريب من التعاقد مع نادي باريس سان جيرمان. يعني خلاص صار لك أكثر من مصدر يؤكد أنه في إصابة عند اللاعب حكيم زياش، والإصابة موجود بركبة، وكان قريب أيضا جدا من نادي باريس سان جيرمان. لكن أثناء الفحص الطبي وجدت هاي الإصابة وفشلت الصفقة، وحاليا انوجدت للمرة الثانية مع نادي النصر. زعلان جدا عن اللاعب كان رغبته قوية أنه يلعب بالنصر السعودي وفي المملكة العربية السعودية، وإن شاء الله النصر يعني صندوق الاستثمار ما شاء الله يعني فاتح لهم مجال ل3 لاعبين لكل نادي، ويعني لسه الأمر مفتوح أمام نادي النصر السعودي. هذا كان فيديو اليوم، أتمنى ينال إعجابكم.